مع الاسف، اكبر الخراب اللي يصير بين الناس هو مو سببه مشكلة كبيره، هو سببه نقل الكلام. نقل الكلام اللي واحد يسمع حكاية منه وينقلها للثاني وللثالث ويحطوا لها شوية بهارات. هاي كارثه، انت تسوي شرخ بالمجتمع. انت فرقت الاخ عن اخوه، فرقت الصديق عن صديقه، هجمت بيوت، طلقت نسوان. حبيبي انت، اكو مثل عراقي يقول: الحكي اللي ما ينشال يندار. يعني الحكي اللي ما تتحمله انت لا تنقله، لان الحكي راح يصير عبارة عن كره ثلج، كل ما تتدحرج تكبر. واكو كارثة حقيقية بالمجتمع اللي هي ال screenshot، اللي مأمن بيك ودا يحكي وياك بمحادثه ويحكي لك فد شغله او سر، وانت تسوي screenshot وتدزها للثاني. عزيزي، انت سويت الفتنة بعينها، والنبي عليه الصلاة والسلام يقول: شر الناس من اتقى الناس شره. ولا تصير انت الشر حتى العالم تتقيك. واسمعها كل الزين، يسوي لك screenshot هسه، باكر يسوي screenshot عليك. وتذكروها، ترى حكينا ميزان ذهب. وسلامتكم.